السلام عليكم حبيباتي. اليوم انا رجعت لكم ولا جبت لكم واحد الوصفه بزاف طبيعيه، وانا كنت جربتها كما قلت لكم. واحد الايامات كنت مريضه بزاف، كنت ما نشاركش معكم حتى الفيديوهات، فقط كنت نحط لكم غير الفيديوهات تاعي القديمه. ما نقدش حتى نهضر، كانت عندي انفلونزا حاده. جبت لكم هذا الدواء الطبيعي، انا تاني كنت جربته وعطاوه لي وجربته والحمد لله لقيت عليه نتيجه. هذا الدواء كما قلت لكم مليح لضيق التنفس، الالم الراس. يعني قال عرض لي تجي في الانفلونزا كما اللي كانت فيا انا، نزلت برد، كتجيني البرده، تجيني الرعشه، تجيني الحمى. والحمد لله راني جايبه زوج حبات تاع البصل كما راكم تشوفوا تاع حجم تاعهم متوسط. بغيتو ديروا 3 ولا ديروا معليش تاني. هنا قطعتها مكعبات. وحنا نعرفوا باللي البصل فيه فيتامين سي، غني بزاف فيتامين سي وفيتامين بي. هادو المكونات فيهم بزاف في البصل. على هذه كي نديروا هاد الوصفه ما غاديش نخسروا المكونات تاعه، العكس غادي نستفادوا بهم لضيق النفس. شوفوا الانفلونزا هذا الدواء بزاف شباب. هنا حطيتهم في الكاسرونه، وكما شفتوا هنايا تاني عندي خمسة حب سنه تاع الثوم، وتاني درتهم عليهم. بغيتو تقطعوهم وديروهم تاني، غادي تستفادوا منهم مليح. الثوم نعرفوا باللي هو فيه بزاف مواد، كما حنا نقولوا مضاد للفيروسات، للبكتيريا، للفطريات. يعني هذا الدواء يعني طبيعي فعال و100% ان شاء الله. شوفوا هنا راني جايبه القرنفل، وعندي هنا حب الهان ولا حب الهيل، كل واحد كيفاش يقول له. هنا ما غاديش نضيفهم ضربه، غادي نضيفوا غير حبات من بعد، ماشي كحد الكميه، لا هذه الكميه راها قويه. وهنا كان عندي تاني شويه تاع حرور وشويه تاع الكركم والملح. ونعرفوا باللي تاني الحرور والكركم هي منها راها عود نعطروا بها الماكله، ومنها راها فايده للصحه تاعنا، وكما حنا نقولوا للرئه ولا الصدر. هنا هذا المكون تاعنا كي درته في الماء والبصل وكاع، غادي نحطها على النار حتى كي نشوفهم يبداو يغلوا. كما قلت لكم بالنسبه لهذا الدواء ما ينفعش اللي عندهم الامراض الحساسيه. يعني هذا الدواء انا كي درته ما عندي الحمد لله حتى مرض، فقط قلت لكم كتحكمتني قريب، يعني نضريت بزاف هذه الخضره. وجربت هذا الدواء اللي بغيت ننصحكم به. كما قلت لكم ما ينفعش ما ديروهش، اللي عندهم كاش امراض ويشكوا ما يديروش، فقط اللي عندهم كما حنا نقولوا ما يعانوا من حتى امراض. هنا شوفوا جبت غير 3 حبات تاع قرنفل ديتهم، وهنا ديت حوالي 3 حبات ولا 5 حبات تاع حب الهان. هنا غادي نحطه. شوفوا انا تامنوا والله العظيم كان الصوت تاعي ما نقدش نهضر، كنت واحد الايامات ما كنتش نشارك معكم الوصفات في الفيديوهات، ما كنتش نقد نهضر، كنت نحط لكم غير الوصفات القديمه اللي كانت متوفره عندي مسجلتها. حتى لهذه الخطره الحمد لله داومت على هذا الدواء. كنت نديره كيما هكا كل يوم الصباح نوض ندير كيما هكا كاسرونه نعمرها ونخليها طيب، ناكل منها كيما حنا نقولوا هكا في الفطور، ناكل منها المساء ونزيد في العشاء. بصح كنت كل يوم نطيب منها شويه، كل يوم ماشي نديرها يوم 3 ايام، لا نعرف بصب الخف يتاكسد وبزاف هاد المكونات. لا شنو ندير انا كما قلت لكم الصباح نوض ونطيب ونشرب منها كاع النهار. شوفوا هنا غادي نخليها حتى كي نشوفها بدات تغلي. وانا هاد الخطره كي جاتني لاغريب جاتني فيها الرشفه، فيها الحمى، فيها البرده، راسي درني. وكما قلت لكم درت هذا الدواء. شوفوا الضيق تاع التنفس ينفعكم بزاف ان شاء الله. نتوما تاني غادي تجربوه كيما نفعني انا، قلت ننصح به خياتي حتى هما يجربوه كيما قلت لكم. شوفوا انا حكمتني واحد لاغريب، انا شكيت باللي كورونا هاد جديده، كانت فيا كيما قلت لكم ضيق تاع التنفس، ما نقدش نهضر حتى كي نسجل لكم فيديو تنقطع فيا التنفس، ينقطع لي ما ننجمش، راسي درني كنهود راسي بدا يضر فيا، الانف تاعي مغلوق حاشاكم، ما مقديش على كل قلت لكم جربت الدواء والحمد لله قعدت نشوف تحسن يوم على يوم والحمد لله. كي ما درت لكم هذا الفيديو راني في تحسن الحمد لله يا ربي. غير شويه هكا كي نقد نهضر تاني، بصح كي داومت عليه كما قلت لكم جاب لي النتيجه الحمد لله. شوفوا هنا البصل تاعكم تخلوه يغلي هذيك الكاسرونه تقريبا حتى كي تشوفوا الماء نزل لكم يوصل لكم حتى النصف نتاع الكميه اللي درتوها. كما انا الماء درت حوالي اللتر قريب ونص، نتوما على حسب ما غادي ديروا البصله وعلى حسب ما غادي ديروا المكونات الاخرى. شوفوا هنايا كما حنا نقولوا القدره تاعنا الكاسرونه، راكم تشوفوا الماء راه نقص، راه رجع في النص. تقلعوا هذاك القرنفل اللي كنا درناه وتحطوا دروك هنايا زيت زيتون. درت انا قريب 2 مغارف كبار نتاع زيت زيتون. بصح ضروري هذا الدواء كي ديروه ما تخرجوش برا، كي تشربوه ما تخرجوش برا، ما تقابلوش الهواء بزاف. دروك كما قلت لكم كي تشوفوا الكاسرونه تاعكم صايرها وصلت لكم للنصف نتاع الماء، تروحوا تجيبوا 2 مغارف كبار نتاع زيت زيتون كنت ضفتهم، وتجيبوا هنايا الميكسير هذا وتزيدوا تميكسيو زيت زيتون. ها هي 2 مغارف كبار في هاد الكميه، وتميكسوا الخليط تاعكم. نتوما بغيتوا الخليط تاعكم يكون لكم ثقيل، كما حنا نقولوا خلوه يزيد ينشف لكم شويه. بغيتوه يجي غير كيما هكا ما يجيش ثقيل بزاف، ديروه غير بهذه الطريقه. شوفوا هنا اللون علاه بان لكم غير هكا، غير من على جال الضوء. هنا كنت العشيه كنجويه 7
7. عندي الحال شويه مظلم بصح شو كي كنت رحيته بالميكسر اش اللون تاعها كيفاش جا شباب، يجي كيما حنا نقولوا اللون اللي فيه الكركم. هنا غادي نشوفوا هنايا قد ما خليتيها برد مليح. كما قلت لكم انا كنت ديت منه الصباح والعشاء في العشاء في الفطور، وندي منه في الليل على 3 مرات في النهار. صدقوني ما شاء الله والله العظيم يا خياتي غير شفت تحسن مليح. نتوما ان شاء الله تماتيني غادي تجربوه وتنفعوا به ناس اخرين. بصح كما قلت لكم اللي عندهم الحساسيه ولا عندهم امراض نفضل ما يديروش. انا كما عندي الحمد لله كما قلت لكم حتى مرض جربته ولقيت عليه النتيجه. شوفوا كيما حنا نقولوا قلت لكم مواد تاعه ما كاش ماده. كل شيء طبيعي يعني كل شيء حاجه اللي رانا نطيبوها واللي رانا ناكلوها. كما قلت لكم الثومه راكم تعرفوا فيه فوائد بزاف، والبصل